السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم ايكونوميست في هذا الفيديو الجديد، الفيديو ديال المانجمنت دو سيمستر 1، ليكسبليكاسيون اللي خاصة بالباشلور بكالوريوس ايكونومي اي جيستيون اس ام جميع لي فيليير ديالو، اي اوسي بور لا ليسونس فوندامونتال اللي جات الأساسية اس 1، اي اوسي بور لي ستوديون اللي كيقراو المانجمنت ولا لورغانيزاسيون دو زونتربريز ولا لونتربريز اي سون انفيرونمون في الاو اس تي، في الان سي جي، في الاف بي بي تي، في البي تي اس، يعني جميع لي زيتابليسمون سوبيريور بيبليك ولا بريفي. دونك لا سيونس ديال اليوم سي لا سيونس نيميرو 16، لا بارتي 16، حصه رقم 16. دونك غيكون ابيزود رقم 8 ديال لونفيرونمون دو لونتربريز. دونك ديجا هضرنا على لي كومبوزون دو لونفيرونمون، سوا الماكرو انفيرونمون سوا الميكرو انفيرونمون، عرفتو لي كومبوزونت. دونك عرفنا بان هاد لي كومبوزونت كلهم راه كيأثروا على ليفوليسيون et l'équilibre de l'entreprise. دابا نشوفوا la relation de l'entreprise avec son environnement. يعني شنو العلاقه اللي كتجمع l'entreprise مع هاد لي كومبوزونت ديال l'environnement اللي هضرنا عليهم. دونك نشوفوا relation de l'entreprise avec son environnement. يعني ملي كنقول environnement يعني forcément جميع les composantes اللي شرحنا avec son environnement, relation de l'entreprise avec son environnement. Donc هاد l'environnement هي à la fois source de contraintes يعني كتشكل مناس بالنسبة للانتربريز، et source d'opportunité يعني كتمثل opportunity، يعني شي حاجة اللي كان ممكن أن تستافد منها الانتربريز. يعني أن كنقولو environnement يعني تقدر تكون source de contrainte، يعني contrainte يعني مناص تهديد بالنسبة للشركة، يعني quelque chose qui freine l'activité de l'entreprise، كتوقف l'activité de l'entreprise. هنا كنهضروا على الإيفي، عندها إيفي اللي هو نيجاتيف. يعني l'environnement de l'entreprise ملي كتكون عندها source de contrainte يعني كتشكل مناس بور لونتربريز تهديد ليها، هنا كنهضروا على ليفي نيجاتيف. او ميم طون تقدر يكون عندها واحد ليفي اللي هو بوزيتيف، يعني تقدر تكون source d'opportunité. opportunité يعني source d'opportunité. opportunité يعني فرصة بالنسبة للانتربريز. source d'opportunité يعني كنهضروا على ليفي اللي هو بوزيتيف، يعني كيكون عندها واحد التأثير إيجابي على الشركة. دونك هنا لا بيرفورمانس دو لونتربريز و لا رونتابيليتي ديالها ديبون على ليفوليسيون ديال هاد لونفيرونمون ديالها، و اوسي هاد لي سورس ديالها، يعني لي في ديال لونفيرونمون ديالها. دونك نبداو اول حاجه نهضروا عليها هي لونفيرونمون سورس دو كونترينت. نهضروا على لي في اللي هو نيجاتيف. شنو هما هاد لي كونترينت؟ لونفيرونمون سورس دو كونترينت يعني مناص تهديدات. سورس لونفيرونمون سورس دو كونترينت، هنا كنهضروا على لي في نيجاتيف. دونك يعني هنايا كنهضروا على لي في نيجاتيف ديال لونفيرونمون دو لونتربريز سور لونتربريز. دونك شنو هما هاد لي مناص ولا هاد لي كونترينت؟ دونك اول حاجه نبداو بها اللي هما لي فاكتور دو برودكسيون. دونك لي فاكتور دو برودكسيون تعرفوا لي فاكتور برودكسيون يعني لو كابيتال، لو ترافاي. تعرفوا بان pour produire ضروري من les facteurs de production. Et les facteurs de production, ce sont des éléments essentiels dans l'activité de l'entreprise. Donc, les facteurs capital ou le facteur travail, c'est-à-dire les facteurs de production, qui jumelent l'extérieur. C'est que j'ai ce sont des éléments extérieurs, ce sont des éléments
de l'environnement de l'entreprise. Donc les employés, le travail qui est les employés qui est من حاجة أخرى. Le capital يعني الفلوس ولا les équipements qui يجيبوا من على برا ياك. Donc هادو ce sont يقدروا يكونوا les sources de contraintes. Surtout راه le facteur de production يقدروا يكون عندهم effet négatif sur l'évolution de l'entreprise. حيت علاش؟ حيت les facteurs de production هو باش كننتجو حيت راه ما يمكنش l'entreprise تخدم بلا facteur de production. Donc كيمثلوا يقدر يكونوا source de contrainte يقدر يكون عندهم effet négatif على l'entreprise و l'évolution ديالها يقدر يكونوا menace pour l'entreprise. Donc هنايا ملي كنهضروا على les facteurs de production c'est-à-dire le facteur capital au travail. اول حاجه ليكو نهضروا اول حاجه اول contrainte اللي كتواجهوا l'entreprise هو لو كو يعني لو كو دو برودكسيون راه كيمثل تهديد بالنسبه لهاد الشركه يعني لو كو. دونك lorsque le coût des facteurs de production augmente كيتزاد سميتو شنو كيكون la productivité de l'entreprise diminue. الانتاجيه ديال الشركه كتنزل. هذا ايفي نيجاتيف يعني ملي كيتزادوا لي كو دي فاكتور برودكسيون اللي تزادوا مثلا لي ماتيور بروميير يعني كنهضروا على البري دي ماتيير بروميير السالير مثلا السالير دو ترافاي تزاد لي سالير لو كو دو ترافاي تزاد مثلا الدوله زادت السميك. دونك هادشي راه عنده ايفي على la productivité de l'entreprise. Et le coût qui met le contraint de l'entreprise. Et l'entreprise toujours à cette niche بواحد le coût اللي هو faible. علاش le coût faible؟ حيت كلما كان le coût faible كلما la productivité كتزاد كلما la rentabilité ou le profit ديال l'entreprise كيتزاد. دونك هذا كيمثل menace بالنسبه للانتربريز. ها هو ثاني حاجه الكومبينيزون. لا كومبينيزون انا كنهضروا على لا كومبينيزون. La combinaison. C'est quoi la combinaison؟ يعني توليفة. يعني شحال ديال الفاكتور كابيتال شحال ديال الماتيير بروميير وشحال ديال الترافاي ديال لي سالاريي خاص تخدم لونتربريز. دونك هاد الكومبينيزون كيبقى مشكل كبير بالنسبه للشركه. داكوغ يعني الكومبينيزون راه كتشكل كونترانت بور لونتربريز يعني شحال خاصها تخدم يعني شحال الكونفيغوراسيون ديال الفاكتور ترافاي اي كابيتال. دونك on parle de la combinaison يعني on parle de la configuration يعني comment configurer configuration du coût de travail et capital. كيفاش غتكون لا كونفيغوراسيون اللي عند l'entreprise. دونك هنا l'entreprise doit choisir une combinaison qui est optimale. خاصها تختار واحد الكومبينيزون optimale par un coût faible. هاد الكومبينيزون optimale qui permet à l'entreprise d'atteindre ou d'augmenter sa productivité et réaliser le profit. Donc هذا كيبقى إسكال. Donc أول contrainte هضرنا عليه هو الكونترانت ديال لي فاكتور دو برودكسيون. Donc les facteurs de production راه كيتعتبروا menace pour l'entreprise يعني au niveau du coût الثمن ديالهم و au niveau de combinaison الطريقه ديال الكونفيغوراسيون ديالهم. دونك هذا اول. شوفوا دوزيام menace pour l'entreprise بي اللي هو لا دوموند. لا دوموند كيشكل menace pour l'entreprise لا ميم شوز حيت اصلا لونتربريز كتنتج على حساب لا دوموند يعني لا دوموند حاجه مهمه يعني لا كونسوماسيون. يعني شنو هما لي كونترينت اللي كيدير ولا التهديد اللي كيدير لا دوموند؟ اول حاجه لا ديمينيسيون d'intensité. La diminution d'intensité يعني ملي كيكون عندنا واحد ساتوراسيون دو مارشي يعني لا بيس دو بوفوار داشا دي ميناج
هادشي راه كيأثر على لي زونتربريز. يعني ملي كنقولوا لا ديمينيسيون دانتونسيتي c'est-à-dire la baisse de pouvoir d'achat des ménages. Et la diminution d'intensité يعني la demande نقصت l'intensité ديالو، الحده ديالو. كيفاش نقصت الحده ديالو؟ يعني ان لي ميناج ما بقاوش كيشريو كما كانوا، ما بقاوش كيستهلكوا كما كانوا. دونك لا بيس دو بوفوار داشا دو ميناج هذا كيشكل تهديد بالنسبه للونتربريز. لونتربريز دون سو كا خصها تقلب على الحلول باش تواجه هاد الكونترانت اللي كتعتبر كونترانت صعيب بزاف. دوزيام كونترانت في لا دوموند اللي هو لو شونجمون دو ناتور دو لا دوموند. يعني تغير لا ناتور ديال لا دوموند، الطبيعه ديال سميتو يعني حنا كنهضروا على شونجمون دي مود دو كونسوماسيون. لي مود دو كونسوماسيون تبدلوا، ما بقاوش كي الناس كيستهلكوا كما كانوا. اي دو في لو نيفو ديالهم تبدل، اي دو في تبدل. مثلا الديفلوبمون دي بيان اي سيرفيس. هادشي كلشي ليغو نهضروا على الاذواق، ليغو دي كونسوماتور، ليغو دي كونسوماتور. هادشي كلشي راه كيمثل كونترات بالنسبه للونتربريز. يعني الناس ما بقاوش كيستهلكوا كما مولفين، لو نيفو ديالهم تطور، لي بيان اللي كاينين في السوق طوروا على لي بيان اللي عند لونتربريز. دونك هذا كيشكل كونترانت بالنسبه للونتربريز. دونك هادو كيمثلوا جوج ديال لي برينسيبال كونترانت ديال لونتربريز. دو كونترانت برينسيبال عندنا لي فاكتور دو برودكسيون و لا دوموند. هادو كيمثلوا مناس بور لونتربريز. يعني لونتربريز في الاستراتيجي ديالها ستحاول بانها تلقى حلول هاد لي كونترانت هادو، هاد التهديدات اللي كيهدوا كما قلنا لي فاكتور دو برودكسيون، يعني لي كو اللي كيترتفعوا، الكومبينيزون اللي غتخدم، لا دوموند الطلب في السوق. يعني كنهضروا على مثلا لا بيس دو بوفوار داشا، الشونجمون ديال لا ناتور دو لا دوموند. هادشي كلشي كيمثل كونترانت. دونك جيسبر انكم استفدتوا من هذا الفيديو هذا. دونك بقاو لينا لي سورس دوبورتونيتي يعني اللي فيه بوزيتيف نهضر لكم عليهم في لا بارتي الجايه ان شاء الله. دونك او ريفوار، السلام عليكم.